بينما كانت اقتصادات دول كبرى تنهار ويعلن إفلاس بعض الشركات والأفراد ويعيش الكوكب حالة من الجمود بسبب الجائحة، كان هناك ناد من العوائل الثرية التي تضخمت ثرواتهم بدل أن تنقص لتزداد مليارات الدولارات. 1.7 تريليون دولار هي مجموع ما تملكه أغنى 26 عائلة في العالم، بزيادة 22% عن العام السابق. عائلات يمكن القول أنها تملك ربع أموال الكوكب، ويمكنها التحكم باقتصادات وشركات عملاقة. فمن هي أغنى 10 عائلات في العالم؟ تتربع على عرش أغنى عائلات العالم عائلة والتون الأمريكية، والتي يتربع 3 من أعضائها على قمة 20 في قائمة فوربس للأغنياء منذ العام 2001. تملك عائلة والتون سلسلة متاجر هي الأكبر في العالم وتحمل اسم والمارت في الولايات المتحدة. أما عن الثروة فتقدر ب 238.2 مليار دولار، وذلك في زيادة فاقت 50 مليارا عن عام 2018. وتظهر الأرقام أن العائلة قد تكون أكبر المستفيدين من قيود الإغلاق التي فرضت في الفترة السابقة. أما في المرتبة الثانية فجاءت عائلة أمريكية أخرى، وهي عائلة مارس المالكة للعلامة التجارية الشهيرة في الحلويات، وهي شركة مارس، والتي بدأت قصتها قبل قرن من الزمن عندما اكتشفت أم وابنها أنهم من عشاق الحلوى وتحديدا الشوكولاتة. وسريعا تحول الشغف إلى شركة عملاقة اتسعت تدريجيا حتى باتت من الأضخم في العالم، وفي ذات الوقت من الأفخر والأغلى، ما مكنهم من بناء إمبراطورية مالية مرعبة تقدر ثروتها اليوم ب 141.9 مليار دولار. وفي المركز الثالث جاءت عائلة كوتش التركية، وهي العائلة الرائدة في النشاطات الصناعية عموما. وهبي كوتش مؤسس إرث العائلة الاقتصادية لم يكتفي بنجاحه هو، إنما قام بنقل تجربته وخطته التي اتبعها لتكون دستورا يحتذى به لدى أفراد العائلة كلها، وبذلك لا يكون ناجحا لوحده وإنما ساعد في نجاح غيره أيضا. فامبراطورية العائلة بدأت من الجد وهبي، وما تزال حتى اليوم تكسب المزيد من النجاحات وتتضاعف ثروتها يوما بعد يوم، لتبلغ اليوم ما يفوق 124 مليار دولار. جاءت كلها على مدار أكثر من 100 عام، بدأت في عشرينات القرن الماضي ولم تتوقف حتى اليوم. في المرتبة الرابعة جاءت عائلة إرميس الفرنسية المالكة لشركة إرميس باريس لتصنيع السلع الفاخرة. بدأت مسيرة الشركة في عام 1837 لتتخصص في صناعة السلع الجلدية، ثم اتسعت منتجاتها لتشمل الأكسسوارات والمفروشات، ولاحقا المجوهرات والساعات والملابس الجاهزة. وحملت منذ خمسينات القرن الماضي شعار حصان يجر عربة من خلفه. تعتبر العلامة الباريسية من أفخر الماركات الفرنسية، ويمكن القول أنها حكر على الأغنياء، وهو السبب الأول لتضخم ثروة العائلة المالكة لها لتصل في العام الحالي إلى ثروة قدرت ب 111.6 مليار دولار، صاعدة عدة درجات في سلم الترتيب، وذلك بسبب تراجع ثروات العديد من العائلات في آخر السنوات. أما خامسا فنجد عائلة عربية هذه المرة، وتحديدا العائلة الحاكمة في المملكة السعودية، وهم عائلة آل سعود، والتي تشير الأرقام لتضخم ثروتها في آخر السنوات بسبب الانفتاح الذي عاشته البلاد عموما والخروج إلى خارج الحدود في استثمارات عابرة للقارات، وذلك عبر صندوق الاستثمار السعودي، والذي كان آخر أعماله الاستحواذ على نادي نيوكاسل يونايتد الإنجليزي. لتقدر ثروة العائلة اليوم ب100 مليار دولار أمريكي. وسادسا جاءت عائلة آسيوية تصنف على أنها الأغنى في شرق آسيا،
وهي عائلة أمباني الهندية التي بدأت عندما أسس ظهير أمباني شركة ريليانس التجارية عام 1957، والتي أصبحت تشكل لاحقا الركيزة الأساسية لثروة العائلة. وعندما توفي في عام 2002 دون ترك وصية، توسطت أرملته في تقسيم الثروة بين أبنائها. يترأس مكيش أمباني حاليا المجموعة العملاقة التي تتخذ من مومباي مقرا لها، وتملك أكبر مجمع لتكرير النفط في العالم. ويقيم مكيش في قصر مكون من 27 طابقا يعرف بأنه أغلى مسكن خاص في العالم. وتقدر ثروة العائلة الإجمالية ب 93.7 مليار دولار. وفي المرتبة السابعة جاءت عائلة ويرتهايمر الفرنسية، والتي استحوذت قبل ما يقرب 100 عام على العلامة التجارية الشهيرة شانيل بعد قضايا طويلة ومعقدة مع كوكو شانيل. منذ ذلك الحين نجحت العائلة بكسب مليارات الدولارات عبر العلامة. ففي أوائل سنوات العمل في شانيل قفزت ثروة العائلة بأكثر من 5 مليار دولار، وسريعا اتسعت رقعة انتشارها لتحول العائلة إلى إمبراطورية مالية. تقدر ثروتها اليوم ب 61.8 مليار دولار. وفي المركز الثامن جاءت عائلة أمريكية أخرى، وهي عائلة جونسون الرائدة في مجال الاستثمارات والتمويل، والتي بلغت ثروتها 61.2 مليار دولار. وفي المرتبة التاسعة جاءت عائلة تومسون، وهي المالكة لوكالة رويترز الشهيرة للأنباء، التي تأسست في عام 1851 في لندن، ونالت شهرة واسعة حول العالم لتستحوذ عليها العائلة عام 2008، وباتت تشكل قسم الإعلام في تومسون رويترز. وتضم الوكالة اليوم حوالي 2500 صحفي و600 مصور منتشرين في 200 موقع حول العالم. وتبيع رويترز المواد المرئية لمختلف الوكالات حول العالم، مع دخولها بالعديد من المشاريع الدولية، وهو الأمر الذي عاد بالفوائد على مالكيها، وهم عائلة تومسون التي وصلت ثروتها إلى 61.1 مليار دولار. أما في المرتبة العاشرة فجاءت عائلة ألمانية، وهي عائلة بورينغر الرائدة في الصناعات الدوائية. وتشير الأرقام إلى أن انتشار الوباء عاد بفوائد كبيرة على العائلة، ما أدى لتضخم ثروتها بسرعة كبيرة، حتى وصلت اليوم ل 59.2 مليار دولار أمريكي. ومع تلك العوائل يوجد العشرات التي تملك المليارات وتتحكم في شركات كبرى، منها عائلة ماكميلان الأمريكية وعائلة ألبريخت الألمانية وغيرهم الكثير، الذين تتضخم ثرواتهم يوما بعد يوم وثانية بعد ثانية، ليبقوا في قائمة أغنى وأثرى العوائل في العالم.